يصعد يمانك وادعي لي وبالخير بالخير بالخير جنة من تحت قدامك الميمة يا الحنينة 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 والله يصعد يمانك وادعي لي وبالخير بالخير بالخير جنة من تحت قدامك سهرانة الليلة والليلة والليلة تدعي في ربي سيدي وانا يا صغير مريضة ومريضة ومريضة تبكي وتقول ليدي تبات سهرانة الليلة والليلة والليلة في ربي سيدي وانا يا صغير مريضة ومريضة ومريضة تبكي وتقول ليدي والميمة يا الحنينة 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 والله يصعد يمانك وادعي لي وبالخير بالخير بالخير جنة من تحت قدامك الكرام دائما ابدا مع نجم نجوم الشرق الشاب عراس. الشاب عراس الان رانا في فقره حكايتي. هذه الفقره الشاب عراس هي مجموعه، هي حكايه من نسج خيالنا فيها اللي تترتاع لي شونسو تاع الشاب عراس. خيرنا لك بعض اغاني الشاب عراس، اشاك فوا نقول شونسو حتهز لنا اكابيلا من احدى اغانيك. عراس راك واجد؟ اوكي، راهي من نسج خيالنا بك عراس، ما يغلقش الحال. ما كان حتى مشكله. للشاب عراس مشاهدينا الكرام قصه مثيره ومليئه بالحماس والتشويق والدراما. بدات قصه عراس مع طفله اسمها منال. هذه لا شونسون تاع منال درتها ديرنييرمون بالك 2015 وقيلا. نعم. هذه جابها واحد من البرج دارها واحد برايجي كتبها هو وغناها حمزه ودرت معاهم انا ديو وساعدتهم شويه ومع الدراب حبينينو اللي نحييه بالمناسبه. ومنال يا منال ومنال وعلاش خليتني يا منيلة ومنيلة بالفني بدلتني نعم. هي عجباته وقالت له نعجبك، قال لها عراس وي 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 تعجبيني غير انت. يا هكذا ديما يصرالي كي تنسي عليك ياه نخسر مع بالي وربي يخلف عليا وي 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 تعجبيني غير انتي وي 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 انتي يا مغرومة بيا انتي عمري وانتي ميمتي وانتي يا عين من عيني. عراس كان رومانسي بزاف وقال لها كي نسمع هضرتك تريحني. كي نسمع هضرتها تريحني ولا بغات تكذب عليا لا بغات تكذب عليا كلام حنيني بربرني ويداوي الجرح اللي فيها ويداوي الجرح اللي بيا. اروح نقول لك يا حبيبي وحش العذرا زاد عليا وحش العذرا زاد عليا احكي لك ونفرق قلبي ديرها في غنية وغني عليا ديرها في غنية وغني عليا. نعم، علاقتهم كانت ماشيه بشكل عادي ولحد ما سمع اخبار وقال لها راهو جاني خبرك.
يا يراه جاني خبرك راه جاني يا وراني عارف سرك لا تعاديني يا وراه جاني خبرك راه جاني يا وراني عارف سرك لا تعاديني يا وانا كنت مداير فيك ثقه ومداير في بالي باللي عندي وحده. وهي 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 وعندي وحدة عليها نفنا يا غير هي اللي تعجبني وراني خايف إلى نولفها يا ويلو كانت روح أنا تغبني. وسميتك عمري. يا سمعت الأمة يا وزت العلمة يا سمعت الأمة يا زت العلمة يا ماشي سهلة وباش خليك راني في غمة يا سميتك عمري يا وسميتك ماما يا سميتك مافي ما تروحيش راني في غمة. عراس كان مهموم لدرجه انه كان يعني في درجه كبيره من الحزن، حتى جا ليه خوه وقال له يا خويا يا ابن امه. يا خويا واد الأميمة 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 والأميمة خيالك مداي ما بينا خيالك مداي ما بينا والدنيا ضاقت بينا بينا يا بينا يا بينا والقلب مجروح عيانا القلب مجروح عيان. وصارت لي قصه. هي صرات لي قصة طويلة ويلي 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 أنا وجاتني الفرصة هذه الليلة برد قلبي برد قلبي. ونحكيها لك يا خويا وبسبتها راني مضرور. وراني مضرور يا الخاوي راني مضرورة يا راني مضرور بالقعدة ويغزلي الدور هيا. حكى له عراس ونصحوا اخوه قال له امشي وحده بوحده. اي واحد بواحدة هناي هناي ما يغيظكش الحياة طبيعتي هكذا هناي انا نفنى على الاغنية وعندك راسك اللي يتقاس. ويا خوتي راني عيانة اي والداري سيدي ربي اي في وجهي زاهي وفرحانة اي في قلبي البركان مخبية وعندك راسك لا يتقاسى انت بروحك اللي توصيني ومانيش ماني غير حواسة هي المهبولة ولي تعاديني. راك تعرفني باللي شاوي وما نوليش اللور. يا يوطوني الكحلين الفدها يا يشاوي ما نوليش اللور يا نوصل العمر ندقدق هاوي يا خويا ما بقاش امور ويا بويا ما بقاش امور. وراني راح نحكي معاها بالك تخرجها طاي طاي. وطاي طاي وقالتها لي صحة صحة من ديك وانا نبكي هواي واي العشق صعيب ومشي طرحة سالوا على خدي وراه يسلكها ربي وتتخلط ويسلكها ربي حبيبي يا حبيبي يا مولانا يا عظيم الشيان ومولانا يا عظيم الشيان. عراس لقى مع وحده كان حاطها كي اختو وعزيزه عليه بزاف وقال لها نجوى خوك التكوى. يا عيني يدي ما يحرقوا وفي الدنيا ما بقى لي قوة وفي الدنيا ما بقى لي قوة هذا حب والله مرقو ويا خوتي وشحال بكيت ويا خوتي وشحال بكيت النجوى يا خوك التكوى القلب ضرير وزادوا الهوى القلب ضرير زادوا الهوى ويلا انتي عندك عادية وحتى انايا
عندي 100 يطريق يديم على الكودية ويدزوني نطيح نموت. نعم، انا من بكري عكست لي وتفكرت صغري. نسيتها. نعم، كي كنا انا وانتي ونوال. وتشفي نهار اللي تلاقينا انا وياك يا الغزال ونمشي ونوض صب علينا ما زالت في بالي مازال. وتشفي نهار اللي تلاقينا انا وياك يا الغزال ونمشي ونوض صب علينا وما زالت في بالي مازال. ياه وكانت معنا هيفا. يا تقول هيفا وجاية من لبنان جاية من لبنان يا وجيت ضيفة يا وعندها الجيران عند الجيران وياه. وكانت معنا وحده خلاف واسمها ناديه. يا نادية يقولي لي ما تخبيش عليا نادية يقولي لي يا ما تخبيش عليا يا بركيني من الغربة انا مليت وما تزيديش عليا وعلى قلبي. لحد الساعه عراس قصته كانت مليحه، لكن الان حيبدا يقاسي عراس. عراس كان عايش في رحمه ربي بصح، قال انا ربي يحبني وبلاني وراحت عليا الأميمة الحنينة. مازال عايشة بصح. نعم. اي الأميمة يا والحنينة الأميمة الأميمة والله يسعي الديامك الله يسعي الديامك وادعي لي وبالخيرة بالخيرة بالخيرة جنة من تحت قدامك جنة من تحت قدامك. نعم، تحية خاصة لأم عراس وكل أمهاتنا وأمهات المسلمين. ومن وراها زاد راح بابا يا بابا، ربي يرحمه ويسع عليه. نعم، الله ربي يرحمه. يا بابا يا بابا راني وحدي في غلبة الدنيا بالله بيك صعيبة ودارنا صامتة وياه صامتة صامتة. يا بابا يا بابا راني وحدي في غلبة الدنيا بالله بيك صعيبة ودارنا صامتة وياه صامتة صامتة. اللي كلاه من الدود وكولي يا دودة كولي. يا مانيش ظالم اللي راح ماني سامح فيه يا ماني سامح فيه يا مانيش طامع في اللي جات ماني راضي بيه يا ماني راضي بيه وكلي يا الدوداي كلي عظمي وعضيا كلي لحمي وعضيا وخلي فمي ولساني باش نقابل مولايا باش نقابل مولايا. عراس قال الحمد لله وراني عايش وما زلت ما نكرتش أصلي وأنا أصلي شاوي. انا اصلي شاوي يا بلاد الشاوية يا بويا والمكتوب اللي رماني يا والغربة لعبات بيا يا اما انا اصلي شاوي. وتوجور راني مزير. وراني مزير ما قدرتش نبكي وانت يا سبابي في هذه الحيرة نسلم امري لله لله اللي ما تخفيش عليه صغيره. نعم، وراني راح نخليكم وراح نركب في الطيارة. والطياره يفوق السحاب البابور يعوم في الماء والبابور يعوم في الماء منحوس ويالو يا الحباب جيبوه لي غير امه وجيبوه لي غير امه. ولحد الساعة الحمد لله راني نشوف في روحي لاباس. وراني لاباس قدام الناس يا المورا المليح ورحمة ربي يا راني لاباس قدام الناس يا المورا المليح ورحمة ربي. ويا مريومة ومريومة يا مريومة من صغري.
ومريوم يا مريوم من بكري وانا يا نعزك من بكري وانا يا نعزك وجاك المكتوب اليوم ونجي غني لك في عرسك نجي غني لك في عرسك نخليك بالسلامه. وبالسلامة ويا طريق الخير يا عيني يا بلاندامة هو إلا لقيتي خير يا يمني أنا بالسلامة يا طريق الخير يا عيني يا بلاندامة هو إلا لقيتي خير يا يروح عليا ودمارك يا دمارك. يا دماري يا دماري يا دماري عليك انت يا ودي تاكل ظهري يا وتواسيني وزدتي الهم عليا يا زدتي الهم عليا وبلا ما نوصيك على شيماء وجه الخير. وشيماء يا وجه الخير ويا بنت الرجالة يا بنت الرجالة وندير لك عرس كبير وبارود وخيالة يا بارود وخيالة نعم، شكرا جزيلا شاب عراس. الى هنا انتهت قصه الشاب عراس اللي كانت مليئه بالاثاره والحماس. ما زلنا متواصلين معكم مع نجم نجوم الشرق الكينج عراس. جنجل ونعود. مني ولانا لو قلت لك حتى كلامه خليتك الرايكة خليتك الرايكة صيتي 10 زمانة وبيناتنا الايام هي اللي توري لك هي اللي توري